السلام عليكم. كيف حالك؟ حمزة. حمزة ماذا؟ حمزة خالد. حمزة خالد. رضوان عبدتي. أحسنت. كيف؟ شاطر حمزة شاطر. هيا نقرأ. نقرأ ماذا؟ الجمل. يا الرمان الأحمر. أحسنت يا حمزة. وهذا إجابة ضعيف. إجابة ضعيف. نعم. أحسنت يا حمزة يعرف كل الصور. وهذا ماذا؟ مثلا أصفر. أحسنت. البطيخ أخضر. أحسنت يا من علمك هذا؟ لا أعرف. أنت تعرف؟ أسد قوي. كيف يتكلم الأسد؟ فيل كبير. الأسد ماذا يقول؟ امرار. أحسنت. فيل كبير. فيل كبير. الظأل صغير. يا أختي صغير. كل فهدوها سريع. يمشي سريع. كيف سريع؟ لا أعرف. الماء بارد. الماء بارد. خالي مندهش. اقرأ بثاني. خالد خالي مندهش. حمزة عطشان. نعم. ماذا يشرب؟ يأكل ماء ولا يشرب ماء؟ يشرب ماء. يشرب عصير مانجو وحليب عصير والبرتقال. أحسنت. حمزة. ناصر نحيف. لا نحيف. ناصر نحيف. جدي سعيد. من هو جدك؟ أنا بابا أم جدو؟ جدو. أحسنت. وما هذه؟ عمي حزين. ما اسم عمك؟ عمي طارق. يا أختي تعريسة. عمو طارق. أهلا حبيبي. أحسنت. خالي طويل. ما اسم خالك الطويل؟ خالي زبي. أبي جائع. ماذا يريد أبيك؟ يأكل الخس. أحسنت. أنت بطل يا حمزة. أنا أخ كبير جدا.
يلا به به يلا. به شاطر شطور يا حمزة. ده هيك سبقتني باتا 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 يلا زقف كمان. زقف. لا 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 يلا يلا زقف جو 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 حمزة الشاطر حبيبي حمزة الشاطر أي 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 طعمي جده بابا، طعمي جده. ها يلا طعمي جده. حمزة، من أنا؟ من أنت؟ ومن هذا؟ ومن هذه اللي في المطبخ؟ من هذه؟ ماما. شاطر، أحسن. ركب برج، ركب. يلا ركب. يلا هنا هون يلا خذ